السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت في الفيديو اليوم غنهضروا هنايا على واحد جوج لي كومبوزون. غنهضروا على ديجانكتور موتور والرولي تيرميك. شنو الفرق بين الديجانكتور موتور والرولي تيرميك؟ فين كيصلاح الرولي تيرميك وفين كيصلاح ديجانكتور موتور؟ الخوت الديجانكتور موتور كنا هضرنا عليه، عطينا واحد الشرح ديالو مبسط في القناه. الناس اللي ما تشافوش الفيديو يرجعوا للقناه يجبروا الشرح ديال ديجانكتور موتور. شرحت لكم عن ظهري قلب تما، شرحت لكم فين كيتخدم لي كومبوزون اللي في وسط هاد لي ديجانكتور موتور هذا. الرولي تيرميك الخوت باقي ما هضرناش عليه، وغنشرحوا شنو الفرق بين الرولي تيرميك وديجانكتور موتور. الخوت ديجانكتور موتور مانوتو تيرميك، يعني كيقطع في لي كورت سيركوي في سورشارج، يعني كيقطع ملي كيطلع لومبيراج وملي كيكون كورت سيركوي، يعني تلاقى ليك فاز مع فاز، فاز مع نوتر، ولا طلعت لومبيراج كيقطع. الرولي تيرميك الخوت كما العاده عاو كيقطع في لي كورت سيركوي وكيقطع في لي سورشارج، حتى هو كيقطع في لي سورشارج وكيقطع لنا في لي كورت سيركوي. ومني كطلع لو كورون حتى هي ملي كطلع لنا لو كورون هنا كيقطع. هذا الخوت ما فيش هاد لي كونطاك هادو، هاد لي كونطاك هادو. هذا اللي زايد فيها الخوت هو هاد لي كونطاك هادو، فيه واحد الكونطاك فيه غمي وواحد الكونطاك اوفر. 96 و 95 كما كنفهموا هذه كتكون نورمالمون كلوز وهذه كتكون نورمالمون اوفر. هاد 98 97 وفيه هاد الزرات هادو ما نعاودو نشرحوهم. فيهم الزر هذا، هاد الزر هذا الوسطاني اللي كتشوفوا داير هنا فحال نص دائره، هذا ديال لي كورون ديال لومبيراج. هذا كنعبر كنريغلو فيه لومبيراج ديالنا، وماشي غير كنريغلو وصافي. لومبيراج الخوت اللي كيكون في هذا كيتريغل لا ميم لومبيراج اللي كيكون في لي موتور ديالك ولا البومبا ديالك. الحاجه اللي غتخدم بها سواء كان موتور سواء كانت بومبا. لومبيراج اللي غادريغل هنا هذا كيتريغل، هيدا كيكون عندنا واحد طورنوفيش بحال هيدا وكنريغلو، كتكون واحد لافليشه هي لافليش بيضاء وكتريغل لا ميم شنو كيقولوا له لومبيراج اللي كيكون عندك في الموتور ديالك، في البلاكابور ديال الموتور. البلاكابور ديال الموتور كيكون فيها لومبيراج، والا ما كانش فيها لومبيراج كالعاده كتحسب لومبيراج بالقاعده المعروفه. كنحسبوا لومبيراج ديالو وكنجيو وكنعملوا له ميم لومبيراج اللي كاين. ماشي كاين الناس اللي كيقول لك لا اجي مثلا انا عندي الموتور فيه 3 امبير اجي نعمل له هنا 4 امبير. يعني علاش؟ باش تسوي اذا كيقول لك تا اذا وصل الموتور لداك 4 امبير يعني ما يقطعلوش. هذا هو بغى مثلا داك الموتور يخدم له، وما ما لاحظتش انه كيريسكي على الموتور كثر من هذا. يقدر الثمن ديال الموتور ماشي هو الثمن هذا، والله كيجي مثلا كيقول لك الموتور فيه 3 جي نعمل انا 4. وهاد لومبيراج اللي كتكون في الموتور مثلا الموتور فيه 3 امبير، الموتور فوقاش كيوصل ديك 3 امبير في الديماراج ديالو. مني كيقلع الموتور مني كيديماري كيوصل ديك 3 امبير، ولكن مني كيشبر السونس ديالو كيبدا خدام كيطيح على داك 3، ما كيبقاش. هما علاش كيكتبوا له ديك 3 امبير؟ هذيك 3 امبير ديال الديماراج ديالو باش كيقلع بها الموتور 3 امبير. اذا انت خصك تجيني وتعمل له 3 امبير باش ما يبقاش يقطع لك هذا. اذا عملتي تحت 3 امبير والموتور كون فيه 3 امبير، مني غيبغي الموتور يديماري هذا غيقطع. اذا الموتور كيطلب له كورون كسار، وهذا انت عندك مريقل اقل من 3. الخوت لومبيراج اللي كنريغلو لا ميم لومبيراج اللي كيكون في هذاك. ومني كيبدا الموتور الخوت ملي كتكون دابا انت عندك 3 مريغله هنا 3 امبير والموتور فيه 3 امبير، والموتور كيبدا يقطع لك هذا الرولي تيرميك ديالك كيبدا يقطع على الموتور. اذا ما عندكش المشكل في هذا، عندك المشكل في الموتور خصك تبدل له الرولمات ديالو لي رولمون بداو كيعياو. ملي كيبداو يعياو لي رولمون كيبقى الموتور يعمل واحد المجهود كبير ماشي بحال الاولى. ولي رولمون الخوت كيتبدلوا، عندهم واحد لا ريدوفي ديالهم باش كيتبدلوا فيهم، يعني كيدوزوا غير واحد المده وخصهم يتبدلوا. واخا انهم هما يكونوا ما بداوش يعملوا الصداع خصهم يتبدلوا. واخا تكون الرول ما باقا جديده، الرول ما ملي كتباع كيكون فيها واحد لاطات فوق واحد لاطات كيكون مكسوف فيها من كتخدم الى شحال من ساعه. ديك الرولمه ملي كيتصنعوها في لوزين كيعملوا لها شحال من ساعه غتخدم، يعني ملي كدوز السوايع ديالها خصها تبدل واخا تكون باقا نقيه. حنا لا كنخليو الموتور خدام حتى كياكل الدق
وكيصدق الموتور، مضروب لنا الموتور وكيصدق كيضرب لنا معاهم حتى لي كومبوزون اللي راكبين عندنا في الكونفري. مثلا الموتور الا عياو له الرولمات غيولي يطلب له كورون كثر من اللي كاين هنايا. واذا شنو غيوقع؟ كيكون لا شارج على الموتور، اللي لا كورون اللي كيطلب هو زيد كيجبدو من هذا، وهذا عنده لومبيراج ديالو كيكون طايح، اذا كيصدق ضارب لك الرولي تيرميك ديالك. اذا خصنا مني الموتور، مني يبدا الموتور ديالنا يطلع لومبيراج، مني يبدا الموتور ديالنا يقطع، اذا خصك تهبط الموتور ديالك ولا البومبا وتبدل لها الرولمات ديالها. ومني غتبدل له الرولمات ما يبقاش يطلع لك لومبيراج، حيت الموتور مع المخدمه كيمشيو له الرولمات كما قلنا، راه الرولمات فيهم واحد لاطات اللي كيخدموا بهم. هذا الخوت ما كيتريقلش غير من راسك وصافي. كيما الفكره اللي بغيت نوصل لكم هو هذا، ما كيتريقلش غير اجي وريقلو من راسك، هذا كيتريقل على لا ميم لومبيراج اللي كيكون عندك في الموتور. الفكره زيدوها في راسكم، ما يجيش واحد يقول لك لا كنضربوا في 0.8 0.2 وكنقدروا وكنعملوا. هذا كيتريقل في لي نورم، في ليطاد لي نورم اللي كتقرا ليطاد نورم اللي كتقرا انترناسيونال. هذا كيتريقل لا ميم لومبيراج اللي كاين في الموتور. وبحثوا على هذا الشيء هذا. هاد الزر هدايا ستوب باش كنوقفوا به. وهاد البوطونه هادي الخوت ما كيردولهاش بزاف د الناس، عاود هذيك فيها ا و اش، هذه فيها اوتوماتيك وفيها بحال نقولوا مانييل. هذه كتكون ام وكتكون هنا مكتوبه الا الاش، الاغلبيه كتجبر فيهم ا و ام. الا كتسمى اوتوماتيك والام كتسمى مانييل. هذه الخوت بزاف د الناس ما كيردولهاش البال، هذه هي دائما الخوت عملوها في الام، ما تعدلوهاش في الا شنو كتعني اوتوماتيك. هذا دابا الا كان المشكل ديالك مثلا الموتور كما قلنا الموتور طلع لومبيراج وقطع، هذا مني كيقطع وكانت هذه في اوتوماتيك كيقطع واحد المده، غير كيبردوا واحد لي بيلام كيكونوا في وسط هذا د النحاس، مني كيبردوا كيديلاطاو كيرجعوا لنا الليطه ديالهم الاولانيه وكيرجع هذا يطلق الضوء للموتور. يقدر مثلا شي تكنيسيان انت مثلا مريقله على اوتوماتيك، شي تكنيسيان اخر جاي يخدم وما ردش البال ومشى هو كيسحاب له باللي ان الرولي تيرميك قاطع على الموتور، ولكن الرولي تيرميك قطع غير في الحاله اللي باش بردوا لي بيلام. مني كيرجعوا لي كيبردوا لي بيلام هذا كيرجع الليطه ديالو، مني كيرجع الليطه ديالو كيطلق الضوء للموتور. وعاد كيبقى عندك ساعاتك انت كتجي تفتش على لي بروبليم اللي عندك في الموتور، وانت كتجي للموتور تخدم عليه ديريكت يزلعك الضوء لا قدر الله وتما. ديما عدلها في مانييل، ملي كتعدل هذه في مانييل يعني واخا كيرجعوا لي بلا ما كيعاودش تطلق، تجي دروزيتي انت، مانييل. ولكن الا عملتيه في اوتوماتيك كيتروزيتا راسو، يعني كيبردوا لي بلا وكيرجع يعاود يطلق لو كورون ديالو هنايا. هاد لي 95 و 96 انا الاغلبيه كنفضل هادو ما يدخلوا مع السيستيم ديال السيكوريتي اون سيري، بحال لاري ديرجونس، لي بوسوار، لي لاري، لي بريسوستات، المسائل ديال التيرميستون ديال الموتور، تيرموستين ديال لي فونتر. هادشي هذا كيمشي اون سيري، عاد كتجينا كيما نقولوا نعطيو اكزامبل سامبل باش تفهم. هاد 96 95 اذا مني تجيب الضوء ديالك من الكوميتاتور حاول تدوز على 95 96، عاد دخل البوبينات الا واحد هذا الكونتاكتور ديالك هذا كدوز على هادوما عاد كتجينا. حيت شنو كيوقع؟ باش مني كيكون عندك ديفو في الموتور هذا كيقطع لك على اليمونطاسيون ديال البوبينات الكونتاكتور ديالك، اذا كتلغي الضوء ما كيبقاش الضوء ماشي للموتور. الشرح بسيط الخوت. هذا فاش كنستعملوه، وتقدر تستعملهم بجوج، تقدر تستعمل ديجانكتور موتور وتقدر تستعمل الرولي تيرميك، تزيد يكون عندك داكشي سيكوريتي كثار، تخدم بهذا وديك تخدم ديجانكتور موتور الاولي وتلصق فيه هنا لتحت منه تلصق فيه هذا الرولي تيرميك. ولكن الاغلبيه هذا الديجانكتور موتور عوض بزاف هذا الرولي تيرميك. الاغلبيه ديال الناس رجعوا كيستغناو على الرولي تيرميك، الاغلبيه رجعوا دابا كيخدموا بديجانكتور موتور، حيت ديجانكتور موتور مانوتي تيرميك كيقطع في لي كورت سيركوي وكيقطع في السيور شارج الا طلع لك لومبيراج. تا هذا الخوت عاوتا هو فيه لي الزر هنا اللي كتعمل به لومبيراج، وتا هذا عاود كيتريقل لنا ميم لومبيراج اللي كيكون في الموتور، يعني ما كيتريقلش. وعنده واحد البوطونه من هنا باش كتسيي بها مثلا هذا ديالك واش خدام. نجيو نعملو ستار هنا، نجيو نعملو ستار. هذه واحد البوطونه صغيره كتسكي عليها هيدا باش كتسيي هذا ديالك واش خدام. ها هو طاح. هذه الروزيت انا هذا عندي خاصر دابا باش كنخدم به بهذه الطريقه هذه، يعني خصو يكون عندك واحد الطرنوفيس صغير على هذا باش حيت هذا خاصر. وهذا الخوت جابت الفكره نعطيكم. هذا وقع لي فيه واحد البروبليم، هذا البروبليم هذا نادر فين كيوقع. هذا ديجانكتور موتور باقي جديد، كان خدام في واحد لابومب تريفازي. هاد لابومب هادي تريفازي ولا
ولا هذا باقي جديد وواحد الفاز ما كدوش هنايا. هاد لي فاز هادي كتدخل هنا وكتخرج، هاد لي فاز هادي الوسطانيه كتدخل ما كتخرج، وهاد الفاز هادي كتدخل وكتخرج. اذا واحد البيلام ديال لي كونطاك ديال البورنه الوسطانيه ما بقاوش خدامين. اذا لا بومب ديالك بقاو كيمشيو لها دو فاز. الصداق هذا سخن بزاف وتحرق، تزلع مره يعني تتلف. هذا المشكل هذا نادر فين كيوقع. وإلا جيتي طرتو المشكل من ما جي، هو كتجبر مثلا البومبه ديالك فيها 3 امبير، البومبه ديالك فيها 3 امبير، والبومبه واخر جا من هنا 5 امبير. هنا البومبه ديالك فيها نقولوا هذا فيه 2.5، نقولوا البومبه ديالك فيها 1 الامبير واخر جا عمل لك هنا 2.5. هنا هاد الامبير البومبه ديالك وصلت لواحد لا ديريفي ديالها ملي كتوصل داك 1 امبير كتقطع. ولكن ديجانكتور موتور كيقول لا انا باقي ما وصلت لواحد باش نقطع لك. اذا انا عندي 2.5. كيفاش انت عندك واحد وهي صافي وصلت لديك واحد؟ اذا البومبا فيها مشكل، خصها تقطع. يعني خصو يكون عندها السيكوريتي باش تقطع، والسيكوريتي ما كاينش. الديجانكتور موتور كيقول البومبا انا عندي 2.5، انا ما يمكنش نقطع لك في واحد. شنو كيوقع؟ داك البروبليم اللي كيكون في البومبا كيرجع في الرواتر. مثلا كيرجع في الرواتر، صافي البومبا عملت كورت سيركوي تما رجعت. ملي عملت بومبا كورت سيركوي رجعت، داك لي كورت سيركوي رجع لك في الرواتر وصدق حرق لك ديجانكتور موتور. حيت ديجانكتور موتور ديالك فوقاش كان غيطيح حتى توصل 2.5 وانت البومبا عندك فيها غير واحد. اذا الخوت باش كنقول لكم لا مين بلومبيراج اللي خصو يكون هنا هو اللي خصو يكون في لا بومب ديالك ولا يكون في الموتور ديالك، باش كتحافظ على لوتياج ديالك، الماتريال ديالك، لي كومبوزون كتحافظ عليهم، وكتحافظ حتى على البومبا ديالك الخوت ولا الموتور مني بدا يسيبورتي لومبيراج كثر من اللي عنده في البلاك سينياليتي، كيكون الموتور ديالك عياولو لي رولمون، ولا كيكون بدا يعمل لك كيما نقولوا لي كيبدا تلفت لي كاجاه كيعمل البروي ديال كيبداو يعمل البروي، كيكون عندك شي مشكل ميكانيك، ولا كيكونوا الرولمات ديالك عياو. الخوت هذا هو الفرق بين الديجانكتور موتور والرولي تيرميك. يمكن لك تخدم الخوت بهم بجوج، يمكن لك تخدم هذا بوحدو ويمكن لك تخدم بهذا بوحدو، ولكن انا كنفضل نخدم بالديجانكتور موتور خير من هذا الرولي تيرميك. الخوت هذا هو الفيديو ديالنا باش ما نطولوش الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.